اعلى اعلى شوي، عليها شوي يا زلمه. ايوه هي. شو هي اللي صرعتونا فيها يا ولو؟ عم نعمل بقعه يا خيي بقعة اشو؟ بقعه صوت. يعني صار عندنا بقعة صوت؟ ايوه والله للكيف يا بو. سلسلة بقعة صوت بعنوان تعدد الجزء الخامس والأخير. اسكت يا ابو كرمو. سكتت. حميد ربك انك امبارحة حبيت برمي البوسط مال اليوم. الحمد لله على كل حول، بس ليش؟ امبارحة مش قد نزلت لك اياه؟ سرقتني. العون عم تاخذ ب 42 وانت حسبت لي ب 45. بلا سرقتك. اليوم بدهم ينزلوا لي برميل ب 60,000 مع ضربة منية. وليه؟ اي والله مثل ما عم قلك. اعطيني ب 200 ورقه كزبره. اول شيء الواحد بيقول السلام عليكم، يخبط ديارك على الراس. اشباك من على الصبح ليش هيك محنتير؟ سلمت بس ما حدا رد. عم تكذب في صرمات يا ولك. خلص لفه، ما بدنا نطفش زبونات. ايش قلت اللي بدك؟ كزبره ب 200. شو كانك عامل مقالة؟ صينيه فروج. يا خيي خونسيك. ايه 200. هي ما بتروح، رايح قرنيتها منك شيف. مزبوط. انا هي قلت لك وقت رجعت لي اياها اولت امبارحه، وقلت لي خيو اذا ما راحت جيب لي اياها. العمى كانها ما راحت. لا والله ما راحت. المهم هلا تروح تحط لي في العيران توم، ما بدنا ننفضح اليوم. اوف وعجب. ولك ايش نسيان؟ لك اليوم بدنا نخطب للعريس. ولك اليوم بدنا نروح لعبد الجبار. شباك شو نسيت؟ لا عمالك ايه والله نسيان. طالع الجلابيه الخارجي تبعت العيد، هي اللي ما بتلبسها غير على العيد. لا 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 هي للمناسبات لا تقال. لا يا ابو العبد لا تجرحني. صلي على النبي ولو صلي على النبي. عم لك ثلاث ضربات ما هو تنتهي. وانا عم لك ما ضربوا اليوم غير تنتين. ايش بكم انتم كمان؟ اليوم السلام عليكم. سلام. اليوم كم مرة ضربوا قبلي؟ وحدي ضربوها الصبح بكير، انا ما سمعت غيره. اكثر، انا حسيت على اكثر من وحدي. اهلا في هالعريس، هات خبرنا كيف عزمتك اليوم؟ صحيح. ابلك مالك حالف، مالك مظبط امورك. لا يحلق ولا يعمل شيء. اذا ابو العبد بده يطلع المخارجي بده يطرني علي اشمع عميد، بقى لا يعدي بحوله. الجلابيه تبع العياد؟ هاي اوه اي والله هيك مصير جهه معتبره. لك وهلا خبرت اهل بيتك؟ وليش بدي اخبرهم؟ انا بلبس الجلابيه وقت اللي بيجي على بالي، ايمت ما بدي. لا يا وحش لا شايف مزلمو؟ شيء. ولك ما هو انت يا دب عم بسأل ابو العز انه خبرت اهل بيتك انك رح تخطب اليوم؟ ايه خبرتهم ايه؟ ايه وشو الوضع؟ روحت عاهلها هي والعجة، وقال مدام بعتني في رخيص، انا بدي بيعك في رخيص. لا وقال يا ابو مزوط وقاص شمت تحت باطل. لا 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 لا. وقال لي ما في خير لاهل بيته. طيب خلص ماشي ما في داعي تحكي شو صار بينك وبين عائلتك. طيب هلك ايش نويت؟ نويت انه بلشت فيها السيلفي وبدي حالي اللي اعملها. بدي اتجوز يعني بدي اتجوز. وام عزو عشت هالعمر هيك بتروحها. لكن من العز قلبها طيب، شغلت يومين وبترجع. ما بتحسن بالي مبيني ما بتحسين. يا خيو والله انك واحد جذاب، الوحنا بيضيع بالك. ليه شو لك الخطه؟ وين متلاقى وايمت؟ بعد اذان المغرب هون عندي في الدكان وبنطلع من هون. لا نتلاقى عند ابو العبد، بيته اقرب الشيء على بيت العم. عبيت مين؟ عبيت مين؟ على بيت عمي عبد الجبار. الله المستعان. ماشي لك سلامات. مع السلامة. لكن هات اعطينا 200 كزبره ولو. غير هديك ليش اعطيتني؟ شو عامل اكل؟ مقولة اكيد. لكن لا ولو ما هو مقولة، خلص ليش بدخلتوا بهالسواليف؟ خلص اعطوها هالزلمه خليه يعطيني 200. وعند مسار المغرب شو؟ وين هون تعوقوا؟ لك اقعد ولا الله يقطعك اقعد، انت جاي قبل الموعد بساعتين، على كل حال ما ضل الا بينه. ابو العبد ايه بدي اسالك سؤال. اشو شباك؟ جري عم تقصي وقلبي هيك عيصصني وبتقول عني روح اعمل عمليه استشهاديه. ايه هذا الحب لك عين احب ولا؟ ليش انا بعرف انا المخلوقه؟ معناته عجزت. ليك هو اجوا الحمد لله اجوا. شايف عهد الخارجي شايف؟ ايه ولك هيك بدهم يضيعوا الجماعه، لك مين العريس فيكم؟ هدي روحوا وحشتك. شباك عرقان؟ نعيما وين هيك حليق؟ عبد الخضار جاي، يعني وين بده يحليق؟ قصدي اكيد ما هو عند شامان لانه قريب ام عزه. ولك لا عنده.
ليه وصلنا يلا رن الجرس رنوا. ليك في حواراتهم الاشتراك بيجي ابكر من عنا، مش عاجب. تفضلوا تفضلوا. يا رب يا الله. الله لا اله الا هو الحي القيوم. لك ايه قراءة الكرسي قالوا كويس هي قبل الموت. السلام عليكم. السلام عليكم. والإكرام، يا أهلا وسهلا في الشباب، شرفتوا تفضلوا. يا هلا يا هلا. كيف هالشب كيفه؟ والله قالوا لي عنه بطل. خود بقى تمسيح جوخ. والله بطل الأبطال. لا الحمد لله شغلته فاضي ما في شيء. إيه ألف الحمد لله. ليه تفضلوا احكوا. جور وابو العبد لازم يحكي وبعدين مش لبستها المخرج هيك ما تروح عجق. تفضلوا خير، اشو في؟ الحقيقة يا جار نحن جايين نشق على المحروس ابنك الله يخليه. الله يبارك فيكم يا رب. وكمان جايين نخطب اختك ارملة ابو بريم الله يرحمه والله يستر عليها لاخونا ابو العز. عفوا. خطبي على سنة الله ورسوله. والله على روسي، واخونا ابو عزه زلمه من الطيبين والله، وابن عطا. لكن بينعطى في حظ بينعطى. ايه والله انا بنعطاه. وغير هيك عريس لقطة. ايه بعطي كتروا منها سوالف كويس يا ولو. بقى شو قلت؟ بعدين مره طلعت صورته في الراديو، ما هو مره صاروا لك صورتك في الراديو يا ابو العز؟ لك وقتها صوروني وانا ماني منتبه وطلعوها على الراديو. ايه بلا انا شفتها في عين اللي بده ياكلها الدود، طلع في برنامج مجرمون بلا حدود. الحقيقة انتو جهتكم كبيرة وغالي علي، بس بقى العجية صار قدموا لك كذا واحد وما بدها تتجوز، قال بدها تربي اولادها وتضل فوقهم، وانتو ما بيرد لكم طلب، ولكن هذا اللي صار يا شباب. لا فقست. ادي لك قوموا لنروح. ما بتروحوا هلا، بتشربوا الشاي وبعدين بتروحوا. الحقيقة يا عمي. يا عم الدم مولا خلص ما راح يصير عمك لا ما تقول عمي. الحقيقة يا عبد الجبار انه كسبنا شفتك الطيبة. ده يا رب وانت ما فهمنك والله. قولوا الله. بس عندي طلب قبل ما نمشي. تفضل. بدك تروح معنا جهة عبيت عمي، اهل عيلتي مش راضيها لمعزه. في ارضها هلق. هلق لك بدنا بشغلتنا هون فست فس نروح هلق جهة وجهة. إيه قوموا لك. قولوا الله يا رجال. الحمد لله لبست المخرجي ما راحت على الفاضي. لك دير وحو. يلا اروحوا. بقعة صوت إنتاج راديو فريش 2018.